السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير، نتمنوا تكونوا بخير وعلى خير. البنات مرحبا بكم معايا في شهيوات ام صفاء وهناء. اليوم غنشارك معكم واحد الكيك بالتفاح اللي تيجي زوين بزاف بدون بيض. المقادير اللي غنحتاج عندي هذه التفاحات يكونوا متوسطين، مكبارش مصاش. هنا خديت التفاحات هنا نقيتهم وقطعتهم طريفات صغار بهذا الشكل هذا. كاس ديال السنيده، كاس ديال الزيت، كاس متوسط ما يكونش كاس كبير، ماشي هذاك ديال العلبة. عندي الياغورت ديال ال vanille، تقدروا تعوضوه باي دانون اللي بغيتو نتوما. عندي جوج نوع ديال الحلويات، عندي هنا الزين جوج تفاحات مندمج، نفتح القوام ديال بهذا الشكل هذا. غادي نزيد دقيق نوعية جيدة، غادي نطحن الكل مع بعض. هو الخليط تيصبح على هذا القوام هذا، ما خفيفش. غادي ندوز ندير الخميره ديال الحلويات، انا ما درتهاش في الاول باش الجهد ديالها ما تيطيرش، يعني تيبقى الجهد ديالها زوين. انا غادي نطحنها واحد شوية ماشي بزاف، واحد الدورة في الموني صافي. وانا حتى هي واجدة. انا القالب دهنته بالزبده ورشيته بالفرينه، والكيك ديالنا بحال هكا العجين ديالو تيجي. غادي نخوي الخليط ديالي كله. وغادي نحطو على جنب وندوز للتفاح نقادو. انا التفاح ديالتي غادي نخوي منه داك العظم من الوسط. غادي نخلط داك نخوي داك العظم كله، وغادي نقسم التفاحة ديالتي من الوسط. غادي نقطع الشرائح ديال التفاح ديالتي يكونوا متساويين، ما رقاقش وما غلطش بزاف. نتابع التقطاع ديالي بحال هكا حتى نسالي الكمية اللي عندي ديال التفاح. الا ما كفاكمش، انا دايرة جوج تفاحات، ولكن الصراحة الا ما كفانيش راني غادي نزيد التفاح على حسب نتوما. الا ما كفاكمش التفاح زيدوا التفاح اللي عندكم باش كملوا القالب ديالكم. انا هنا خديت المشماش للتزيين، التزيين تيبقى اختياري. انا الوسط بعد ما ندور التفاح غادي يبقى ليا الوسط، ندير فيه المشماش. وتزيين نتوما اي حاجة عندكم في الدار، يا fraise يا اللي عندكم، ولا ما عندكمش تقدروا ديروا غير التفاح كله. انا ساليت هنا التفاح ديالتي وغادي ندوز باش نستفهم. غادي ندير الاشرطة ديال التفاح واحد قدام الاخر باش ما يطلعش الطاج. غادي نزوق الكيكه ديالتي كاملة وندخلو الفرن. اللي عندكم البنات بحال هكا تيجي. المذاق تيجي زوين في هاد الكيك مع المشماش والحامض الليمون عفوا، تيعطي واحد اللمعان زوين بزاف للوجه ديال الكيكه. وغادي نرجع ندخلو للفرن ونعاود نتلاقى معكم. دابا هذه هي الكيكه ديالتي اللي شاركت معكم، نتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش البنات تشجعوني ب les likes ديالكم، وشكرا على التعاليق الزوينة ديالكم، وشاركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد. وبالصحه والراحة البنات، والى اللقاء، وشكرا بزاف بزاف.